الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الكبير البسيط الحفيظ الرافي المعيد المذل السميع البشير الحكم العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الوافي الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي والمتين العلي والحميد الموصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي والقيوم الوجيد المجيد الوحيد الأحد الصمد القدير المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي والمتعالي البر والتواب والمنتقم العفو والرؤوف ملك الملك ذا الجلال والإكرام المقسط والجامع والغني والمغني والمانع والطار والنافع والنور الهادي البادي الباقي الوارث الرشيد الصبور الحمد لله.